حياتنا ما كليناش. خالتي بوعلام طيب كيما ماما. وسام أكل الدهر على أكل أمي وشرب. خالتي بوعلام، راكي بطيتي عم باش توجدينا العشاء. شغل مليح يطول. على ذيك اللي يماكم طولت. خالتي بوعلام، شنو هذا؟ عجبو واللي ما عجبوش او كاين pâté الله. بابا، ماما البارح قالت لنا نجي، علاش ما جاتش؟ وانا عرفت بنتي، انا عرفت. شتي شحال ورا 5 دقائق في الاسبوع عرفتها باللي نلحقوا لهذه الحالة. يا با، عباك ما عندناش الحق باش نهضروا على يمانا هكذا. امنا راهي فخر لكل الامة العربية يا با. فخر لكل الامة العربية والعائلة الجمعية تقعد تضرب في الكاشير. الو. الو ساره. ايه ماما، توحشتك، وين راكي؟ راني في دبي، عندي حفلة، امراء الخليج كامل راهم حاضرين. واش قلتي لي ماما؟ جوزي لي باباك. ايه، دقيقة بابا، هاك. الو ماما، قال كان راقد. واش راهم خاوتك؟ وسام واش راهي عامله؟ وحشتوني موت، على بالكم؟ اه، رانا كامل ملاح ماما، رانا كامل توحشناك ونسالوا عليك ورانا نتعشاو. كلها شطيحه كاشير. سلمي عليهم بزاف ساره، على بالك ما نقدرش نهضر معاهم واحد بواحد، ما عنديش بزاف الوقت، راني رايحة ندخل sur scène. ساره، حقا راني رايحة نجوز في la radio، ما تنسوش تسمعوني. هيا باي باي حبيبتي، خدي بالك من البيت. خدي بالك من البيت. OK ماما، باي باي. هما حجز في la radio. وسام، ماما راح يشعلي ال poste باش نسمعوها، هيا هيا. جمعي، نزيد لك شوية. آه لا لا، ما وجدت مهمة، شبعت. وراء كل امرأة ناجحة رجل حزين. نحو بابا. حبيبي زودنا عمري الحب كله في يوم وليلة. يا سلام سلم، ايه الحلاوة دي؟ بنا يا عيني يا عيني، يا سلام على مريم، يا سلام. بص شوف مريم بتعمل ايه، بص شوف مريم بتعمل ايه، بص بص شوف شوف مريم بتعمل ايه، بص بص شوف شوف مريم بتعمل ايه. يا عيني يا عيني على مريم يا عيني. الصح حمبو الواد عطشان سقوه، الصح حمبوه الواد عطشان سقوه، الصح حمبوه الواد عطشان سقوه. عيني يا عيني، اللي ما شفته ولا قابلته ويا ما يا ما شغلني طيفة، واللي ما شفته الله ولا قابلته ولا ما يا ما شغلني طيفة. الله أكبر. شبيك بابا؟ ايش قلت ما نحبش الغنى تاع ماما؟ أنا بنتي شغل راني ندير روحي قاعد مع الجمهور باش نسيي بالك ماما تعجبني، فهمت؟ شغل imaginer راني في الصاله وراهي تغني ماماكم. La voix تاعها شابه بابا. La voix تاع ماما شابه. La voix تاع ماما شابه؟ فيك عندي ودنياتي مش عم بالك. La voix تاع ماما قرعه، وقرعه fort، ماشي يعني قرعه déjà. واش راني نسمع انا؟ شنو نسمع؟ واش بيا؟ واش راي؟ انا au fond صارحكم، حب قروابي خاطيني شرقي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. من الصباح راني نستنى فيك باش ناكل شوية من الفير، انا غير نقرا فيك. كول كول انت. عطيت عليا الصح. غير سنتني باه تاكل، هاكل. ادرس ادرس خويا ادرس. اليوم ان شاء الله يدك راح دير معرفة على مكتوبك. اليوم راح تريب les toiles d'araignée هذيك اللي مسده مكتوبك. بس انا ما عنديش، أنا ما خلص. عطيني قهوة عزوز، عطيني قهوة. ما عليه، هاي قهوة اخويا الجمعية. ماشينا. نقصنا شوية البص، الله يرحم والديك، اليوم راهو ال moral تاعي حابط fort. Et justement هادي اللي طلع ال moral. اسمع اسمع. هذه طلع ال moral. نعم، تعرفها؟ وين نعرفها انا؟ نعرفها ما تعرفني أنا. إيه. هادي بالدرع باش صح لي السيدي تاعنا les tournées، تعرف ما تحبسش كاع، هادي للجرح يبرى. تيلوجيل. لا لا، ام وسام، تحب نحبس لك راسك؟ انا نحبس راسي، انا حبست واحد. هذه اللي راكم تسمعوا فيها جزائريه. اه oui. نعم، جزائريه. كاين بزاف ناس راهم غالطين، يقولوا بلي زعما زايدة في مصر وكبره في مصر. ما كاش منها، هذه تاوعنا والجزائريه 100%، وتغني مصري. تاوعنا ما عطيت لهم les Algériens، ما عطيت لهم عند ربي، وين تحطهم يدرتكوا يا خو النار تشعل. لا اله الا الله محمد رسول الله، il faut le dire يا وحشتوني. Fort. وحشتوني. على ما تقول راهي وحشتوني جمعي. على الجماهير، هذا اللي كتب لها الشعر يقصد الجماهير تاع الوطن تاعها. انت واش حبيت؟ توحشتك انت وغيرها. انا جاب لي ربي هذه المغنية راني شايفها من قبل. Ah oui، قادرك مترتس باش تيجي مليح، فهمت؟ لازمك تروح تشوف الطبيب تاع العينين يدير لك pare-brise. وهذه راهي مطربه معروفة في العالم العربي تاع le monde entier. راجلها مسكين لو غايبنا انا كنا راه مسوفري. او يسوفري. ها. او يسوفري. انا جيب لي ربي هذه كون ماشي في خاطر الدراري كون راهو. Sûr، هذه وكان ماشي على وش الدراري عندها مده ملي زعكاتهم الدار، حاجة كبيرة المراة هذه، شبيك؟ عزوز. Oui خويا. حبيت نسقسيك. نعم. لو كانوا نقولوا لا لا يبلي ويقدر، بعيد الشر على كل حال، سقسيتك، المرأة تاعك مش تقول لك أنا حابة نغني، تقبل؟ بهذا المستوى؟